السلام عليكم. ان شاء الله في هذه الفيديو فغادي نشوفوا لا بارتي 2 ديال لي زاسيد اميني. الفيديو اللي قبل شفنا لا بارتي 1 اللي درنا فيها الديكاربوكسيلاسيون اي ترانزاميناسيون. سي تري امبورطون تشوفوها باش تتبعوا معايا هنايا في هذه الفيديو اللي هي لا بارتي 2. سي تري بيان. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله ديزاميناسيون اي ديزاميداسيون. ندخلوا ديريكت في لي ديتاي، نبداو بالديزاميناسيون. Comme définition, اش هي بعدا الديزاميناسيون؟ الديزاميناسيون هي l'élimination d'une amine à une fonction amine NH2 ولا NH3+. المهم من تنحيد هاد الامين هادي اش يطرى ليا؟ كي كوندوي à la production d'un composé toxique. هاد لو composé toxique هو NH3، يعني توكسيك مسموم pour le système nerveux central، يعني الدماغ، اللي تتسمى l'amoniac وترمزوا ليه ب NH3. NH3. C'est très bien. Il est liposoluble, يعني قبل يذوب. Il peut donc pénétrer dans le cerveau. يقدر يدخل في لو سيرفو يدير لنا ان افي نوروتوكسيك، يعني يقتلك بطبيعة الحال. المهم هاد لامونياك هذا خصني نخرجو من الجسم ديالي باش ما يقتلنيش. est éliminé de l'organisme dans les urines. بطبيعة الحال غنخرجو من l'organisme ديالي على شكل urine بيبي. se forme على اش؟ غتعرفو كو غادي نخرجو على جوج الحوايج، يا اما بلوغي يعني ديوري اللي تطرا ايغوجينيز هيباتيك تطرا في الكبده اللي تشكل النسبه ديال 80%، يعني الكبده تتحيد داك ان اش 3 تصيفطو للكلاو باش يخرج، تيخرج هنا ان اش 3 من الكبده، يعني ديوري. سي تري بيان، اكبر نسبه 80%. ولا لامونيوم ان اش 4 بلس. لامونيوجينيز غينال هادي تطرا في لي غان، يعني لي غان هما اللي المهم دابا نشوفو كيفاش داكشي حتى تيخرجوه على شكل امونيوم ان اش 3 اللي هو موان توكسيك. المهم اللي تشكلنا واحد 20%، يعني ماشي بزاف مهمه هادي، دو لازوت غينال توتال. سي تري بيان. دونك هاد ديزاميناسيون هادي فيها جوج ديال الانواع. كاينه ديزاميناسيون كما تشوفوا معايا دو تيب، اوكسيداتيف وكاينه نون اوكسيداتيف. غنبداو بالاولى اللي هي اوكسيداتيف. C'est très bien. Voilà la désamination oxydative. C'est très bien. تطرف le foie. Dans le foie au niveau des mitochondries. يعني تطرف les cellules ديال les foie في les mitochondries بالضبط. Le groupe aminé. هذاك امين اللي قلنا de glutamate. الجلوتامات هو واحد الاسيد اميني مهم. est éliminé يعني تنحيدو من الجلوتامات un groupe amine. Se forme d'ammonium, يعني تنحيدو على شكل NH3. C'est très bien. En régénérant de l'alpha-cétoglutarate. وتتجد لينا l'alpha-cétoglutarate. C'est très bien. Donc علاش يتطرى في الميتوكوندري؟ حتى بطبيعة الحال l'alpha-cétoglutarate راه سي un intermédiaire du cycle de Krebs. Le cycle de Krebs تتطرى في الميتوكوندري. Donc راه باين علاش تطرى ديزاميناسيون اوكسيداتيف في الميتوكوندري. C'est très bien. L'enzyme responsable de cette réaction هي الجلوتامات ديجيدروجيناز. إلا تحيد ليا هذاك لامين من الجلوتامات تسميوها جلوتامات ديجيدروجيناز. ولكن هاد الانزيم باش تخدم خصها شي حوايج. شنو هما هاد الحوايج؟ خصها اولا ان ا دي بي بلس ولا ان ا دي بلس، واحد فيهم كوم كوفاكتور بطبيعة الحال. وخصها كذلك لا دي بي ولا جي دي بي، ادينوزين ديفوسفات. ماشي لا تي بي، الا درتي لها لا تي بي راه انيبيها ما يخليهاش تخدم. سي تري بيان. دونك نشوفوا لا رياكسيون ديالنا كيف طرا. بطبيعة الحال الجلوتامات تبعو معايا مزيان في لا رياكسيون. الجلوتامات ها هو الشكل ديالو كي داير، في ان اش 3 بلس. هادي هي لا فونكسيون امين شارجيني. سي تري بيان. انا بدي نحيدها باش نقاد ان اش 3. المهم غادي نحيدها كيفاش؟ اول حاجه بطبيعة الحال قلنا خصنا دي ان ا دي، خصنا ديك لونزيم اللي جلوتامات ديجيدروجيناز، و تيخص باش تخدم لونزيم ان ا دي. سي تري بيان. عندي هاد ان ا دي بي بلس ها هي، ولا ان ا دي واحد فيهم بيعطيني ان ا دي اش بلس. هاد اش هادي وهاد اش اللي هنا منين جاوني؟ سي تري بيان. ركزوا معايا. حيدت اش من هنايا هادي وحيدت اش من ان اش 3 بلس. كي بيولي ليه الشكل ديالي؟ هاهما شوفوا معايا هنايا. بطبيعة الحال خصني ا دي بي و جي دي بي. شوفوا معايا الشكل هنا الصغير، ها هو نزوميه مزيان. من حيدت اش من هنا هي طرد، وحيدت اش من هنا من الامين ولات ان اش 2 هنايا،
اشطر تبدا بطبيعة الحال درت دوبليزون. سي تري بيان. دونك هذا هو لو كومبوزي انترميديير. غير باش تفهموا مزيان لا رياكسيون، غنزيد عليه اش دوزو. شتي هذا الكومبوزي هذا غنزيد عليه اش دوزو. سي تري بيان. اش بيطرا؟ بيعطيني الالفا سيتوغلوتار. جيت او اللي ديال الماء غتلصق ليا هنايا، هي لصقت هنا ان اش دو طارت، وزدت ليها دوك جوج لي اش ديال الماء، بتعطيني تو سامبلومون ان اش 4 بلس. وحيد سو فورم d'amonium. سي تري بيان. دونك هادي هي لا ديزاميناسيون اوكسيداتيف. تنحيدو اون فونكسيون امين من الجلوتامات، تيخرج لنا الالفا سيتوغلوتارات بلس ان اش 4 بلس. سي تري بيان. فوالا لو دوزيام تيب اللي هو الديزاميناسيون نون اوكسيداتيف سيتوزوليك. سي تري بيان. اللي تطرف سيتوزول هادي ساهله. المهم certains acides aminés peuvent être désaminés directement. يعني ديريكت بيتحيد لهم الامين، ما كاينش بزاف لي ديتاي. المهم سي لو كا دو 3 دي acides aminés. كاين السيرين، تريونين et l'histidine. C'est très bien. L'enzyme qui intervient est une déshydratase. La déshydratase تدير لي جوج الحوايج، تدير لي déshydratation suivie d'une désamination. C'est très bien. تنحيد الماء وتنعاود نحيد لامين، ولكن ديما انا نحيد لامين تنزيد الماء تاني. المهم دابا نشوفو ليكزومبل ديال السيرين. السيرين ها هو كيداير كما تشوفو معايا لا فونكسيون NH2 امين. سي تري بيان. بنحيد منها H2. ملي تنحيد H2 تنحيد OH من لهنا و H من لهنا. الكومبوزي تيولي لي على هاد الشكل، تبقى NH2 هنا بطبيعة الحال هنا اكسيتيرا. امورياتك مزيانة حتى لهنا. الكومبوزي الاخر بيعطيني هاد اش هادي تنحيد عند NH2 من هنا، تنحيدها وتنجيبها هنايا كما تشوفو معايا، تبقى ليا NH و NH. سي تري بيان. اش بغيت ندير تاني؟ غادي نزيد الماء تاني. دابا هنا بغيت نبدا ديزاميناسيون، بنحيد هذا NH وبنزيد الماء. دونك اش بيطرا؟ ملي نحيد NH وبنزيد الماء بطبيعة الحال NH بطير، نزيد معاه واحد اش وحده، اش وحده بتولي H2 باردون، بتولي NH3 بيعطيني NH3. نعم H3 اللي هو لامونيك اللي هو مسموم، وهاديك او اللي بقات بتزيد ليا هنايا. سي تري بيان. وبطبيعة الحال هذا الكومبوزي هو البيريفات. دونك السيرين تعطيني بيريفات بلس NH3. سي تري بيان. اما التريونين فتعطيني الالفا سيتوغليتارات بلس NH3. الالفا سيتوغليتارات بطبيعة الحال التريونين بطل الرياكسيون ديالو في الميتوكوندري. المهم سي تري بيان. ليستيدين نتوما قلبوا على ليكزومبل ديالو، حاولوا ديروا راسكم باش المهم هادو راه لي ديتاي لي بروف ما تيطلبوهمش، مي انا تندير لكم باش تفهموا مزيان الحوايج. سي تري بيان. من بعد ما شفنا لا ديزاميناسيون اوكسيداتيف اي نون اوكسيداتيف، غادي نشوفوا دابا ديزاميداسيون. بطبيعة الحال تيختلفوا في هذا الحرف هذا اللي هو دي، تتبدل لنا ان ديزاميناسيون، ولا درتي دي غتولي ديزاميداسيون، يعني تنحيدو اون فونكسيون اميد. قالوا معايا. المهم كونسيرن دو زاسيد اميني، جوج لي زاسيد اميني اللي تطرا ليهم ديزاميداسيون. كاين لاسباراجين اي الجلوتامين كي كونتينون اون اميد، يعني فيهم فونكسيون اميد بورتي بار لا شين لاتيرال. بطبيعة الحال شفنا في الفيديو الاول ديال لي زاسيد اميني لا شين لاتيرال شنو هي. بطبيعة الحال هي اللي فيها هاد الفونكسيون هادي. سي تري بيان. بنحيد هاد الفونكسيون تيخصني جوج لي زونزيم، كاين لاسباراجيناز بالنسبة للاسباراجين، وكاين الجلوتاميناز بالنسبة للجلوتامين. سي تري بيان. كي داير هاد الفونكسيون اميد تيكون واحد السي لصق مع او افيك دو ديزيام فونكسيون سيتون وفونكسيون اميد، مجموعين تيعطيوني اون فونكسيون اميد كما تشوفوا هاد الشكل هذا. هذا هو الاسباراجين وهذا هو الجلوتامين. لا فونكسيون اميد هي ديال المدور عليها بالاحمر، سي كامله، سي مع او مع NH3 بلس ولا NH2. سي تري بيان. بلا تكونوا فهمتوا. دابا ندوز لا بروميير رياكسيون اللي هي تتخص لاسباراجين. دونك لاسباراجين خصني نحيد منو، قلنا لا فونكسيون اميد. اش غندير؟ فوالا خصني لونزيم ديالي اللي هي لاسباراجيناز. بطبيعة الحال تنزيد الماء وتنحيد NH4 بلس. ملي تنحيد هاد الشيء هذا وفين تيلصق لي انا ملي زدت؟ بطبيعة الحال هذا هو الاسباراجين كما تشوفوا، هادي هي لا فونكسيون اميد. دونك بوحدها غنلعب فيها، هي لا نحيد منها ونزيد فيها. كما تشوفوا معايا نحيد NH3 بلس كامله وغنزيد ليها اش. ديك اش اللي غنزيد ليها منين جاتني من الماء. سي تري بيان. هو NH4 بلس. بقات ليا او اش كامله، فين نزيدها؟
غنزيد او هنايا او اش كامله بطبيعه الحال، وغنحيد ديك اش اللي زدت وندير موان باش نحافظ على لي شارج ديالي. كما تشوفوا معايا ندير موان بلس باش يجي الكومبوزي اوموجين. كما تشوفوا معايا ولا سبارتات اللي عطاني ستاناس ديميني سي تري بيان. ها ولا سبارتات دونك ها موان وها موان وها بلس هنايا. دونك قديت داكشي مزيان سي تري بيان. هاديك او ديال الماء فين زدت او اش وحيدت اش وزدت الموان. نفس هادشي اللي درت للاسباراجين غنديرو للغلوتامين وغادي يعطيني اش غيعطيني الغلوتامات بلس بطبيعة الحال اش كتر بلس. سي تري بيان. ها الغلوتامات كيدير وها الغلوتامين كيدير سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. فهذا هو لا بارتي الثانيه ديال الكاتابوليزم ديال السيدامين. دونك سالينا دابا الكاتابوليزم غندوزو لشي حوايج اخرين ان شاء الله.